أهلا بك سهام، وأهلا بك سمير قاسمي، وهو الفائز بجائزة سيد جبار للرواية في صنف اللغة العربية. أهلا بك. أهلا بك. نعم، إذا مشاهدينا الكرام، كان هناك بالأمس تسليم جوائز آسيا جبار للرواية بقصر المؤتمرات عبد اللطيف رحال بنادي صنوبر. فعالية تسليم قلت جوائز آسيا جبار للرواية في طبعتها الثانية، والتي نظمها كل من المؤسستين، المؤسسة الوطنية لاتصال نشر والإشهار لاناب، وبالتعاون مع المؤسسة الوطنية للفنون المطبعية ليناغ، حيث عادت الجائزة الأولى في صنف اللغة العربية كما قلت للكاتب سمير قاسمي، وفي صنف اللغة الأمازيغية فعادت المرتبة الأولى للكاتبة ليندا كوداش، أما في صنف اللغة الفرنسية فعادت المرتبة الأولى للكاتب جمال ماتي. الحفل حضره عدد من الوجوه السياسية لإضافة الفكر والثقافة بالجزائر. ميكروفون زيد. تحققت طبعا بفضل مجهودات، تحققت بفضل عمل. فرحة غطا سميت تسكاغي تمليلي ثاقي، فرحة غطا سميت تسكاغي تمزيزل ثاقي، ميد حلا غرازي قردن اسم تمارو تسمقرانت آسيا جبار، خاطر ماد نفذر آسيا جبار هاد فضر تسشيلا، هاد فضر تسشيلا السوثليثة فرانسيس لما ثوسل سي الجزائريت سيفكان وذمنا سيفكان ثموغلي ثمظلنت تنمير. بالنسبة لجائزة آسيا جبار، هي تعتبر جائزة يعني أثقل جائزة وأهم جائزة في الجزائر الآن، يعني بعد نجاح الدورة الأولى السنة الماضية وهذه السنة. وأنا في المشهد العربي لاحظت هناك اعتراف لدى يعني الإعلام العربي بهكذا يعني جائزة. بالنسبة لآسيا جبار لا أعتقد أن هناك اثنين يختلفون في أنها في وطنيتها وفي كتابتها وفي المستوى الإبداعي الذي العالمي والتشريف الذي قدمته للجزائر، يعني في أكثر من منبر يعني عالمي، بما في ذلك يعني سواء في المنابر الأكاديمية أو المنابر الأدبية أو حتى يعني الفنية السينمائية. Il y en avait 34 en arabe, 32 en français et une dizaine à peu près en tamazight. Sur ce lot-là, je peux dire qu'il y avait un tiers de bonnes choses. Mais en gros, il y a un changement de thématique depuis l'an dernier. Et puis surtout, il y a une meilleure qualité. Mais même du point de vue de la présentation, du point de vue matériel, et du point de vue de la correction de la langue. أنا جد سعيد أنه سمير قاسمي، وهو أحد كتاب وروائيين الذين ينشرون عند المؤسسة الوطنية للفنون المطبعية، فهنيئا للفائزين، وإن شاء الله الذين لم يسعفهم الحظ هذه السنة يكون من نصيبهم السنة المقبلة إن شاء الله. جائزة آسيا جبار كما قلناها في التدخل تاعنا هي أم الجوائز، كان عندها تأثير كبير، ان جرون سوكسي عند لي ميزون ديديسيون. عندنا تقريبا 80 كتاب في 3 لغات، والكتاب حسب سولون التيمونياج يعني لافو ميم دي جيري مستوى عالي جدا. فقط مشاهدينا الكرام مع ما لدينا من أخبار ثقافية، حيث ستعرف الطبعة 15 للمهرجان الوطني للفيلم الأمازيغي الذي ستنطلق فعالياته يوم السبت المقبل بتيزي وزو، تنافسا بين فيلمين بالميزابية وآخر بالشاوية للفوز بجائزة الزيتون الذهبية، التي تعد الجائزة الأولى للمهرجان الثقافي السنوي للفيلم الأمازيغي حسب ما أوردته مديرة الثقافة نبيلة قمزيان. وكشف البرنامج المسطر لهذه التظاهرة الثقافية الذي تم التطرق إليه خلال ندوة صحفية نشطتها السيدة قمزيان عن مشاركة السينما التعبيرية الشاوية بالفيلم القصير الأسود بالألوان المخرج عبد الحق درنوني من باتنا، والذي يروي دراما اجتماعية تجسد خلاف بين صديقين بسبب سوء تفاهم. ميكروفون سعيد بالليلي. Nouveauté de cette édition, 15e édition du festival annuel du film Amazigh. Donc beaucoup d'ateliers, on s'est consacré, on s'est penché beaucoup plus sur le volet formation,
des projections au niveau de plusieurs localités. Donc au niveau de la salle de cinéma El Hammam, donc qui sera mise en fonction à partir de ce festival. Le festival culturel du film Amazigh est un festival national. Donc conformément au cahier des charges des différents festivals, ce festival doit se concentrer sur les potentialités du territoire national. Mais il y a d'autres festivals qui ont un caractère international et qui ont les prérogatives d'inviter d'autres pays.